अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा ये दम हर किस्म के जादू को तोड़ने के हवाले से है। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ तो जिब्रील अमीन ने ये चंद आयात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर बतलाई कि आका आप ये आयात पढ़ें, अल्लाह ताला इन आयात की बरकत से आप पर वो वे जादू को तोड़ देंगे। तो सूरतुल फलक और सूरतुल नास की वो आयात थी। जब हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये आयात पढ़ी तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जादू हुआ था, अल्लाह ताला ने इस जादू को तोड़ दिया था। तो हम सूरतुल फलक और सूरतुल नास के साथ कुछ मज़ीद आयात भी ऐड कर रहे हैं जो कि जादू को तोड़ने के हवाले से बहुत ही ताकतवर और पुरतासीर है। तो आप बावजू हो के आँखें बंद करके पूरी तवज्जो से कामिल यकीन और तवक्कुल से इस दम को चंद दिन सुनें और साथ में सूरतुल फलक और सूरतुल नास को कसरत से पढ़ते रहा करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके ऊपर जिस किस्म का भी जादू है, हर किस्म को अल्लाह ताला हर तरह के जादू को इंशाअल्लाह तोड़ दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फलम्मा रअल क़मर क़ाल मूसा मा जि'तुम बिहि सिह्र। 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 क़ाल मूसा मा जि'तुम बिहि
به السحر قال موسى ما جئتم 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 به السحر إن الله سيبطله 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 السحر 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 إن الله سيبطله बेशक मेरा अल्लाह इस जादू को तोड़ देगा बेशक मेरा अल्लाह इस जादू को तोड़ देगा मेरा अल्लाह इस जादू को तोड़ देगा السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يفلح الساحرون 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 ولا يفلح الساحر حيث أتى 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس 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 من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد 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 ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. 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 فوقع الحق وبطل فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. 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 وبطل ما كانوا يعملون.
وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها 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 لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا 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 ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به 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 واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم.